أحسن حاجة يعني. مش لازم تتصور دلوقتي يا بهاء. هو مش هيخسر حاجة يعني، مش والله العظيم هيخسر حاجة. ولا خلص كفاية ولا ايه؟ لسه والله لسه؟ وانا ضارك مش هينفع يدخلوا حد والله يدخلوا حد. اللي حصل بقى حرام يا جماعه يا عم، اصلا صافين اقسم بالله مجانين، اقسم بالله مجانين يا عم. بعد اذنكم يا جماعه عشان نعرف ما تتكربش.